السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حتى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نلعب Bedwars، بس ما هيك ما زعبالي منتج، ما بدي منتج. ليش مين في ما منتج؟ فيعني حتى يمكن تشوف قص خفيف. ليش يعني شو اسمه برنامج تسجيل بيسمح لي اني اعمل pause، امين وقف تسجيل بعدين بعدين بشغله مرة ثانية. فيعني لتشوفوا مثل قص خفيف بدون transition، بدون شيء، حتى بدون شيء، بدون شيء، حتى يمكن ما احط memes، اكيد ما احط memes، ما راح منتج، ما راح افتح مونتاج، ما بعرف اصلا هذا مقطع اذا يكون عليه thumbnail ولا لا، بس قلت بدل ما اسحب اسبوع نزل مقطع، اي مقطع. طيب نلعب اكتر لعبة تقول هيك، ها ليش نلعب اللعبة الجميلة، اللعبة الجميلة survival games. Survival survival game survival games. تصوير سينمائي. طيب ندخل هنا. والله كان بدي ميم بس ما بدي منتج. شوفوا كله 0 من 24. غير الخطة، أنا قلت فيها Bedwars مع survival لأني noob حألعب 3 3 3 ضد 3 3 ضد 3. ف Bedwars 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 ما بعرف شو عم بعمل. أبلع شفتها Bedwars دائما تكون مستحيل، دائما ودائما أنا بطلع لحالي. شايفين؟ اقسم بالله يعني هذا اللي يطلع لي يطلع لحالي. شفتها؟ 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 وطلعت لحالي كل مرة. كرهتها، كرهت Bedwars خلص. يعني ايش كمان ايش بدك؟ نكمل ال game، ليش لا؟ وهدف ال game هذا انه بس شيل سرير، ما بدي فوت، ما بدي اقتل ولا حدا، بس شيل سرير واحد. سرير جميل جميل الأخضر. ليه ما نقدر نشوف السرير؟ ولا عم درينه. والأحمر مين أسهل الطريق؟ والله يكون الأخضر مبين عليهم. آمين. يلا يلا خلينا نبلش ال game، نبدأ ال game. بدأنا ال game. سبحان الله أكيد ما قبل شوي وقعت. شنو أصلا هن يعني عشان آخذ الموارد اللي في البكات كانوا ليوقعوني. خلص كمان في موضوع أحكي عنه. صح، الفيديو اللي راح الصوت ما الصوت كان يعني كيف بدي أقول لكم، يعني دبانة، مو دبانة، ذبابة، ذبابة، ما حدا يفهم علي إلا الناس السورية فاهمين. الذبابة خلاص خلاص، هذا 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 داعس منيح. بمزح معاك، بمزح معاك أخوي، بمزح معاك والله بمزح. خلص please، أصلا عادي، أصلا عادي. تعال تعال، حلو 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 حلو. Yes هي تعال اقتلني. لو أقول لك أنا بطلع عليه. خلاص حلو nice. السلام عليكم، السلام عليكم. أنا والله العظيم أنا وقت فيني هيك لأني عم سجل لعبة. روح بعمل أنا مع مين؟ أنا لازم أنا لحالي، أنا مع حدا. nice، هذا بيتحرك وما راح يطلع، او لا يطلع والله ما عارفة. وفي drop frame شوي شوي. وهذا ال map ما بعرف، يعني أحس هيك إنه من عصر الأبيض وأسود هيك بحسه. ما أعرف مين بكره هذا ال map، بس بكره هذا ال map كتير. اللي كنت عم بقوله إنه جد الصوت كان مثل الذبابة غرقانة بمي وفوق عرش طيور، طيور يزقزقون يزقزقون صوت الفيل، فاهمين؟ ف yep، ما بعرف ليه بس نسيت كل شي شغال بالغرفة اللي عم نسجل فيها. يعني المكيف كان شغال، المروحة كانت شغالة، ما أي شي بيطلع صوت بيعمل عن شوي شوي، حرفيا شوي ويجيب سيارات ما دبابات، شوي بجيب دبابة اشتغل هون رجع. يلا قول هذا على فكرة طلع، فاهمين؟ هوي ثاني شي يمكن، ها يمكن سلسلة block مع سلسلة one block مع لطفي تصدر. ليش؟ لأنه شوف نحن ما فاهمين شي، حرفيا ما فاهمين شي، الجرافيك ما يطلع عنا. وبكره أسوي حركات بنتين، لأنه حركات بنتين بتقتل المتعة شوي، فاهمين؟ وزائد إنه لطفي مريض. Yep يمكن تتذكر مثلا ايه تحل ليش ما يطلع لنا gravel. حرفيا gravel أهم شي، يعني كيف زائد إنه ما حطينا هدف، توقعنا إنه ليطلع لنا صندوق هيك يكون فيه شو اسمه، لحظة نشغل auto jump، يكون في شو اسمه صندوق يطلع لنا شو اسمه بوابة ال End Eye of Ender. بس لا، ما نضل هيك طول الحياة. فيمكن عشان إذا سكرتها، إذا وقفتها يعني، نعمل server تاني بس بال mod نفسه. أنا ما حبيت أعمل بال mod لأنه اشتهر كتير ال mod. هو mod ولا mod هذا؟ نسيت، بس أعمل أنا آخذ هذا. ف yep. زائد إنه مليت هذه، يعني كل سلسلة، كل حلقة عم ضل نفس الشي، حتى يعني شوف من كتر إني أنا خلاص ما عاد بدي إياها، أنا مسجل فيديو إلها، أنا حرفيا مسجل فيديو إلها، ماني منتجه، ماني منتجه، وصلوا الفيديو عندي ما قبل أسبوع، وهدول ما راضيين. الرد شو عاملين؟ شو أخباركم؟ الصحة؟ كنت الأول أقع وليس أوقع. أخيرا كنت ما مسجل، من ها يكون 10 دقايق بالضبط، حتى يمكن ونحن عم هذا نلعب يوقف. أحاول إنها please. حلو حلو كثير، حلو حلو. ما كان معي موارد 2 diamond، وهو كان معه زي 4، فاهمين؟ فمبين موارد. My God، رجعوا لي الموارد ولا ايش؟ دول كان موارد؟ معقولة بالضبط كانوا موارد؟ نظريات نظريات. وصاحبي قال لك ها نروح فيها، فخذ bow وبلش ال spam عليهم بال bow. والأهبل بدل ما اشتري دروع iron اشترى bow كمان. ها تجيب بقاله حرفيا 10 ثواني. فيلا شباب مع السلامة، حتى ال outro ما عليكم فيه لأنه ما رح منتج. في أمان الله. خلاص. وأنا.